اهلا وسهلا فيكم. معانا اللواء السابق مصطفى جمع، حياك الله ابو بدر. الله يحييك، يا هلا ومرحبا فيك والله. الكاس اليوم القادسية خسر، شنو شفت المباراة من خلال التلفزيون؟ والله شفتك انا قاعد قبل. انا شفت المباراة بالديوانيه والفريقين ادائهم حلو ووضع نادي الكويت كان افضل قليلا من نادي القادسيه. لا، اكثر مو قليلا ابو بدر، معليش كلمتك هذه. إي نعم. الشوط الاول المفروض 3. كان المفروض، اي نعم، كان المفروض ان نادي الكويت ياخذون اكثر من هدف والمفروض يعني تقريبا ثلاث اهداف، لكن هذه دائما المباريات اللي هي بين الفريقين القادسية والكويت او العربي والاندية هذه تلاقي التنافس، الجماهير بصوب والجهة هذه بصوب، والمباراة كانت ممتعه. دائما قبل النهائي في تخوف من الفريقين، لكن امانه الحكم اداءه احمد العلي ممتاز واللاعبين كانوا مميزين من الفريقين، والجماهير ايضا محل احترام وتقدير، سواء جماهير نادي القادسية او جماهير نادي الكويت، ونقول لهم حياكم الله في ناديكم النادي العربي. ابو بدر، انت عرباوي طبعا. طبعا. شو تشوف الدرع مال الدوري؟ وين الرتم مال العربي السريع اللي ماشيين فيه؟ وين تشوفه رايح؟ والله شوف يا طويل العمر، الان الفارق الموجود بين الاول والثاني، بين العربي والكويت، هذا لحتى الان ماكو امان وماكو اطمئنان، لان تخسر خلاص. تروح 3، تتعادل تروح نقطتين. أنت تشوفه وين يروح؟ انا قاعد اشوف لحتى الان 60 الى 70% باتجاه النادي العربي ان شاء الله، يا رب ان ان شاء شاء الله، الله. الله يوفقكم. عساك ذخر ان شاء الله يا شكرا لكم، حسون الشمري من داخل النادي العربي.